السلام عليكم، اهلا بيكم معايا في قناه مريم يحيى. معاكم زي ما اتعودتم خبير التجميل والاعشاب والتطوير الذاتي والاسري مريم يحيى. النهارده ان شاء الله هعمل لكم فيديو عن غدانا النهارده، تمام، وهوريكم طريقتي في عمل اكله جميله جدا جدا ورائعه، وهي الفاصوليا البيضاء. تمام زي ما انتم شايفين اهو. طبعا انا اختصرت الخطوه دي لان انا شايفاها يعني مش خطوه مهمه قوي، يعني انتوا سهله قوي اي حد يعملها. اول حاجه بشرت بصله كبيره او بصلتين صغيرين، وبدات ان انا احط عليها الزبده او اشوحها في الزبده بحيث ان البصله تصفر زي ما انتم شايفين اهي. بعد كده حطيت اللحمه تتشوح. لازم اسيب اللحمه تتشوح لحد ما يبقى شكلها من بره كانها استوت. تمام، ده بيدي طعم جميل للحمه كانك متبلاها كده بالظبط. وتاني حاجه ما بيعملش طعم غريب في الاكل. تمام، لان انا بشوف ناس تقول لي لا انا بحطش اللحمه في الخضار بسلقها بره عشان بتعمل لي طعم غريب. لا، لو عملتيها بالطريقه دي هتلاقي طعمها جميل جدا وهتخلي الخضار طعمه احلى بكتير. تمام، هي دي اهو اللحمه شوحناها. اخترت معلش الخطوه دي عشان اشوح اللحمه كويس وفي نفس الوقت ماخدش من وقتكم كتير. هي دي اللحمه اهو متشوحه بطريقه كويسه وطعمها بيكون جميل. طبعا وانا بعمل لكم اللوبيا البيضاء هوريكم بقيه الاكل احنا عامله ايه اهو. شوربه لحمه. على فكره الشوربه مهمه جدا جنب اي اكل. لما تيجي تعملي لحمه او فراخ اقسميها بالنص، النص اعمليه شوربه والنص حطيه في الخضار او اعمليه بالطريقه اللي انت حباها. وهنا مجهزه اهو الزبده عشان اعمل الرز، بس الرز انا هخليه اخر حاجه، فخلينا في الحاجه المهمه. الرز مش محتاج خطوات. انا سلقت اللوبيا البيضه بالشكل ده نص سلقه، وهبدا احطها على اللحمه. طبعا بسلقها نص سلقه عشان ما تاخدش سوا كتير ويبدا الاكل يكون مسبك بدرجه كبيره ويتعب المعده، او ممكن اللحمه كمان تتهري. انا سلقتها نص سلقه زي ما انتم شايفين، ولازم بشوحها برضو مع اللحمه والبصله. دي طريقتي في عمل اللوبيا وعمل اللوبيا المعين سودا واللوبيا البيضاء، لازم بشوحهم مع البصل واللحمه. لانك لو ما عملتيش كده طعمهم بيبقى متغير، يعني مش زي الخضار اللي لازم تسبكي له وبعد كده تحطي الخضار بعد التسبيكه، لا. تمام، دي اهو شوحها تشويحه صغيره كده. المهم تاخد طعم البصل. طبعا بعد ما تسلقيها تصفي ميتها، ميبقاش فيها ميه خالص. على فكره انا مش بقالي كتير قوي باكل اللوبيا البيضاء، يعني احنا بنحب اللوبيا ام عين سودا اكتر بكتير، لكن لقيت فوائدها حلوه فقلت نجربها وفعلا حبوها ولادي يعني. تمام، ادي اللوبيا اهي شوحتها. بتجيب الملح والفلفل حسب الرغبه، تحطي حسب الكميه اللي انت عايزاها. تمام، وابدا اشوحها معاها بالشكل ده عشان اللحمه تاخد طعم الملح. وعلى فكره ما تقلقيش من موضوع سوى اللحمه، ما تحطيش ملح دلوقتي، لا خالص. الاكل من البدايه لازم ياخد الملح والفلفل بتاعه عشان يبقى طعمه حلو. ما تلاقيش الملح طعمه طالع بس في الصلصه او في التسبيكه وبقيه الاكل كده تحسي كانه مش ملوش طعم. بعد ما شوحته بالشكل ده ببدا اجيب عصير الطماطم بالشكل ده. دي اخر حاجه بقى خلاص اهو. وبعدين خلاص كده ببدأ ان انا اغطي الاكل. بغطي الحلة بتاعتي. لا دي حلة، دي غطا حلة رز. دي غطا اهو. تمام، غطيناها. بس عموما قبل ما اغطيها انا عايزه اوريها لكم شويه وهي بتغلي على النار اهي. المقادير قد ايه؟ حطيت حوالي ربع كيلو لوبيا، تمام، وخلاط كامل طماطم، يعني خلاط يعني بيبقى حوالي كيلو طماطم بالشكل ده.
اللحمه طبعا حسب رغبتك بتحطيها، ولو عايزه ما تعمليهاش بلحمه برده مفيش مشكله. انا ممكن قوي اشوح برده الفاصوليا بتاعتي، الفاصوليا ام عين بيضه او اللوبيا بتاعتي. لو هعمل لوبيا ام عين سودا بشوحها برده مع البصله، وببدا ان انا اعملها بنفس الطريقه دي، بتطلع جميله جدا ورائعه، وان شاء الله بالهنا والشفا. هتعجبكم جدا باذن الله، طعمها جميل. وزي ما قلت لكم غدانا النهارده اللوبيا وشوربه اللحمه زي ما قلت لكم، وكمان لسه الرز بقى هعمله ان شاء الله بعد ما تقرب اللوبيا تستوي. انا بهدي النار على اي حاجه على فكره، اي اكل بعمله انا بهدي عليه النار. بعد ما يعني تقرب تستوي هعمل الرز عشان يبقى طازه. ربنا يا رب دايما يا رب ما يحرمنيش منكم، وبالهنا والشفا على قلبكم اي اكله تعملوها، ويا رب دايما تستفيدوا مني، وربنا يجعلني عند حسن ظنكم. ما تنسوش طبعا زي ما اتعودتوا معانا نحط لايك للفيديو عشان يوصل لاكبر عدد من الناس تستفيد منه، وطبعا ما تنسوش اشتركوا معانا في القناه عشان يوصلكم كل حاجه بنقدمها اول باول. وما تنسوش تفعلوا الجرس، علامة الجرس موجودة جنب كلمة الاشتراك، بندوس عليها وبنختار من الخيارات وصول جميع الاشعارات وحفظ. شكرا لمروركم الرائع، والسلام عليكم.